يولي. ما عرفناش نجريو الانجاز اللي درنا في كاس العالم، ما عرفناش نجريو ذاك النجاح اللي وصلنا عليه. بقينا هنايا هازين دريبيكا. كان كبير علينا. كل واحد هاز دربوكه. اسمعني. لا، لا، كان كبير. اسمعني. اسمعني. لا، لا، كل واحد كاع الماتشات صح خسرناهم. جينا هنايا تعادلنا مع سميتو مع كاب فير، قلنا حكا accident، مازال ما خرجناش من l'euphorie مازال. جينا عاوتاني في ماتش صحيح، جينا خسرنا مع l'Afrique du Sud، قلنا حكا والواد الغيابات. جينا مشينا لعبنا ماتش صحيح، match référence ديال كوت ديفوار، الفرقة اللي خدات اربعة في بلادها، شداتنا عطاتنا قتله. عطاوني شنو هو التطور اللي وصلنا ليه من بعد la Coupe du Monde؟ عطاوني شي خطوة وزناها. متفق معك حمزة. عطاوني الدراري شي خطوة وزناها. متفق معك، ما كاينش. حمزة هادشي كله. ما كنعرفوا ندافعوا، ما كنعرفوا نهاجموا، milieu terrain عندنا fébrile. عطاوني واش بغيتوني نقول لكم زعما؟ حمزه، هادشي كله اللي تتقول، هادشي كله اللي تتقول انت تتقطع طريفات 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 طريفات، انا لخصت لك. انايا باش ندوز la Côte d'Ivoire نبقى نفكر انا في la Côte d'Ivoire، وعارف راسي انايا دايز مأهل، نغامر بالصحة ديال اللعابه اللي titulaires عندي، وانا les choix limités. انا مدرب كنقول لك، واخا عارف الاختيار، انا مع راسي عارف الاختيارات ديالي ماشي هما دوك درت العاطفه، وعندي لاعبين اساسيين اي نعم كانوا عندهم des cartons، خصني نجري ندير la gestion ديال les cartons، نضحي انا بالصحة ديال اللاعبين titulaires باش انا soi-disant نماركي نقيطات وندوز معايا la Côte d'Ivoire ونطيح مع السينيغال. انا كاع لا كنت انا باغي نمشي مزيان كاع، ولا كانت عندي واحد la stratégie كاع باش ن éviter انايا كاع، ن éviter انا كاع جنوب افريقيا ون éviter كاع ال groupe هذا الصحيح هذا، نمشي نلعب مع مصر ولا نلعب مع السينيغال نيت. ولا انغولا، ولا انغولا. وباش عرفتي الماتش ديال السينيغال ما يخليكش يدخلك في la compétition ويخليك اقوى. اللي تبليسه في الماتش هو زياش بوفال. الواد لا خصني classer premier باش وانت داير ليا باش تماركي نقيطات مع الكوت ديفوار، ضحيتي بالصحة ديال اللعابه ديالك، ودابا باش غتلعب دابا؟ انا ما تتفقش على هذه النقطة هذه اخويا كريم، ديال ان الماتش الثالث خدينا beaucoup de risques ملي لعبنا اللاعبين الاساسيين ديالنا، و le risque اللي خدينا ها هو توعد لنا واحد l'un des piliers، لا ماشي le joueur clé ديال l'équipe nationale، توعد في هذاك الماتش. في ماتش اللي زايد، ماتش اللي زايد اللي ضامن فيه التاهل ديالك. انت عاد ندوز الاول. ونخسر كريم. ما نمشيش وندوز. ونخسر ونلعب مع السنغال، classé deuxième، ونلعب مع مصر. مالو شد عندي مشكل في l'arrière gauche، نبدا بالشيبي شوية ندوز لعطيه الله شوية، مزراوي ما واجدش. انا طوز يفكر بعض الماتشات ما يمكنش، c'est pas normal. كاين normal. عاد les manques de lucidité devant، عاد لي ما تمشاش في هذاك le trio. فاش كنت كنقول لكم، كنت كتقول لي الخدمة ديال المدرب، وكنت كنقول لكم اجتهاد ديال اللاعبين، انا باقي كلشي كاين. شوف شوف. قلتوا لي لا الخدمة ديال المدرب، قلت لكم علاش ما كتبانش ديك الخدمة في le côté gauche؟ ها هو لعب واحد حيد من هذاك ال circuit ما تمشاش. لا باش غاديين الجناب كيديروا la réception الجناب، لاعبين بلا milieu terrain، ملح out out out، ما كاينش. ما عرفتش لعبوا تا هو البارح. شوف كريم. زلزولي عاونا عليه باش يعطينا شوية مشي. شنو هو؟ زلزولي عاونا عليه باش exploiter ديك la largeur ديال ال terrain. انت حمزة تقول حنا انت تبقى تزلزولي زلزولي زلزولي. بعض الماتشات ولا عندك ولا تشوف فيه ولا كاين. علاش ما ندخلوش؟ حاريت انا قلت لكم حاريت، قلت لكم حاريت، وانا قلت سوداني، عمري قلت الزلزولي انا قلت سوداني كيجي من الجنب ويقدر يلعب تمايا، عمري قلت الزلزولي انا. لا لا قلت لي الزلزولي. سولتوني قلتوا لي واش الزلزولي كي كان، قلت لكم كان مزيان ال premier match. ما قال ما قلتي، قال ما قلتي. علاش واش بغيتي نقول هو كان مزيان ونقول انا ما كانش مزيان؟ شوف راه l'équipe nationale كاملة كتلعب ميطا. اسمع اسمع اسمع. كاع les matchs. ما شي واحد تيكمل الماتش مزيان. كاين واحد الحاجة aussi اللي خصها تعاون الفريق الوطني بواحد الطريقة. انت احسن من l'Afrique du Sud، احسن من هذاك المدرب اللي عليك البارح لعب مورينا وموضاو في نفس القنت، اللي مورينا اصلا هو arrière droit de nature. حمزة هما راه قال المدرب تاعهم عايقين كلشي، وكنا هضرنا فيها هنا، قلنا les trois premiers matchs هذه يلعب بواحد الطريقة، وغادي نمشيو لل huitième finale نلعبوا بحال la Coupe du Monde. علاش ما نحقوش؟ علاش؟ كاين املاح شفنا première mi-temps الدراري املاح. هبطنا اللور. وراه قال لك باش نابو املاح، الكره اللي تماركات علينا سببنا الاول والرئيسي هو املاح. ما هو ما دار la couverture على المرابط، خلى سيسي ديزيرت ال poste ديالو، خرجونا وماركاو عندنا ب le troisième homme. شوف راه ما يمكنلكش حمزة تجي تقول راسهم ديال المدرب اللي بدا تيقول لنا انا دابا فرحان، الدراري الصغار دايرين pression على الدراري الكبار، وكلشي بحال بحال، نقدر نحيد اي واحد ونحط الاخر بلاصتو. بانت لكم هاد الهضرة هادي؟ بانت لكم؟ بان لكم بانه تقدر تهز زياش وتحط بلاصتو واحد اخر؟ لا لا، كي تنقول لك. وملي كنا كنقولوا راه خصك تجيب لعاب من القيمة ديال زياش او اللي يقدر يغطي لك الخصائص اللي غيخلي زياش بالخبرة ديالو وبالتنافسيه ديالو وبالعطاء ديالو داخل الملعب، قلتوا لنا لا c'est pas important. ماشي نتوما بزاف. شوف كل واحد كيفاش تيشوف حمزة. انا تنشوف une CAN تتربح. وجيتي وبركتي في ماتش ديال فرنسا، راه ماشي la première fois كاين، ماشي la première fois. راه قال لك بابي حنا هنا ماشي باش نكونوا ولا باش نعطيو الثقة للاعبين ولا نعطيوهم temps de jeu، حنا باغيين نديروا نتائج. équipe nationale ديال النتائج ديال الالقاب، اللي واجد واللي قادر هو اللي كيلعب واللي compétitif. كريم الله يرحم لكم الوالدين، اللي compétitif. شوف بحال قلت لك في الاول المدينة، الكره عندها واحد الضوابط نتاع غنديروا بحال الجزائر، داو Coupe d'Afrique او عايشين على ديك الفرحة ديال Coupe d'Afrique، مشى معاهم السي محمد، مشى معاهم ال Coupe d'Afrique اللي موراها، تخسر من les groupes، قالوا لي حكاو الواد l'arbitrage الظروف اللعابه ماشي هما، حنا غنثيقوا فيك ونعطيو Coupe d'Afrique اخرى عاوتاني من ال groupe. انا tu es pour le changement. انا خص المدرب honorer كلمته. انا ما نتفقش معاك. Toi tu es pour la stabilité. انا je suis pour la stabilité accompagnée، فهمتيني؟ La stabilité accompagnée parce que توصل واحد الوقيته بالله. كريم كريم من مورا la Coupe du Monde، وانا تنقول لكم عندنا مشاكل في التنشيط الهجومي في الثلث الاخير ديال الملعب، عندنا مشاكل ما تنعرفوش ندوزو، ما تنعرفوش نديروا هجمة منظمة. ما تفهمش انا ما تنعرفوش نديروا هجمة منظمة، هجمة منظمة لازم الاخر دالي والاخر داز، ما تنعرفوش نديروها. واللي عنده شي رجل يلعب بها، مازال ما وصلنا نلعبوا بالرجل المقلوبة، مازال ما وصلنا. والله ما هذا هو المشكل. سواء على لاس ولا performance ديالهم كنشكروهم، درنا معنا une très belle campagne في la Coupe du Monde، فرحونا، ما عمرنا ما نكرهوا لهم هادشي، وهذا الجميل اللي كنديروا معنا في la Coupe du Monde في قطر. عيشونا لا لا عيشونا لا حيت واخا تصاوبوا parce que نخرجوا فرحانين حمزة. دابا خدمتكم. الله يهديك يا صاحبي. ترى خدمتك هذيك السي كريم، ترى خدمتك كلاعب تتفرح الناس. اش تقول لي درت مزيان ما درت مزيان؟ وكنشكرهم زعما انا زعما ما نقول ميرسي زعما. ما تقولش لي درتي معنا مزيان. الجميل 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 خير مزيان. لا خدمة هذيك تخلص عليها وكنت récompensé تي عليها. داروا معنا واحد la campagne زوينة مزيان هذيك moralement وفرحونا، الله يسهل عليهم، فرحونا. عشنا مسؤول. فرحنا. راه كاع les Coupes d'Afrique اللي عندنا جابوهم لينا هادو ديالنا، كاع اللي عندنا كاع تما في هذاك الخزانة ولا في هذاك المعرفة سميتو داك الماريو ولا في كيمسيو، ما Coupe d'Afrique جابوهم لينا. ما فهمتش ما فهمتش. كاين Coupe d'Arabe واحد جابوه تا هما ديال هنا. ما فهمتيش حمزة. تنقول جمعوا سيمانه، جمعنا سيمانه حنايا كاين جبنا Coupe d'Arabe. ما كاينش غير la CAN. اسمعني حمزة. سيمانه والله الا سيمانه بالله. حمزة ما كاينش غير la CAN. Coupe d'Arabe وجينا. حمزة.